لك افرحوا افرحوا دخيل ربكم، شو بالبالكم الفرح. الساعة 2 بعد نص الليل، الناس لسه بالشوارع كأنه عيد، كأنه عيد حرفيا، والله أكثر من عيد. الناس بالشوارع والساعة 2 بعد نص الليل بكل ساحات سوريا، بكل الشوارع، طرقات مسكرة قسما بالله. ضلينا أكثر من ساعتين حتى قدرنا نوصل لساحة الأمويين. الفرحة اللي عم نعيشها يا جماعة تشبه فرحة سقوط النظام، وكأنه نظام الأسد عم يسقط مرة ثانية. الأطفال فرحانين، كبار السن فرحانين، أمهاتنا عم يعملوا حلو عيد والله، آبائنا بالساحات، أطفالنا لهلا سهرانين 2، 2:30 بعد نص الليل ولسه فرحانين بكل مكان. دمشق هون كلها بالشارع، حمص بالشارع، اللاذقية، دير الزور، الساحل كله، حماة، كل المحافظات السورية، درعا، كله فرحان بهاي، بذكرى سقوط الأسد، بذكرى تحرير سوريا. أنا ماني عارف شو بدي لكم، غير بدي أقول لكم إنه شعب بالباله يفرح. افرحوا يا شباب، افرحوا وبالغوا بالفرح، دخيل ربكم، الفرح بالبالكم قسما بالله. الألعاب النارية، الناس بالشارع، هاي الليلة ما حدا عم ينام فيها. طبعا من جهة ثانية التجهيزات مستمرة، شباب عم يجهزوا على مدار الساعة، سهرانين. بجوز الله يعطيكم العافية. راح يكون في شيء حلو على كيفكم، ما راح يكون في شيء حلو بكل الساحات السورية، بالأمويين وبساحة الساعة بحمص وبساحة العاصي بحماة، بساحة الشيخ ظاهر باللاذقية، بساحات بنياس وطرطوس، بالمسجد العمري بدرعا. يا أبو سعيد صور يا أبو سعيد. دخيل ربهم، دخيل رب الشام، دخيل رب السوريين، شو بالبالهم الفرح. افرحوا يا شباب، افرحوا والله بالبالكم الفرح قسما بالله. عم نعيش سقوط الأسد من جديد، عم نعيش تحرير سوريا من جديد. ما حدا عم ينام، ما حدا عم ينام. من شوي كانوا خبروني كنت بالساحل وجيت، قالوا لي نام شوي، قلت لهم هي ايام عظيمه مثل ايام سقوط الاسد، حرام ننام فيها، رح نضل سهرانين. على الفجر رح تكبر كل مساجد سوريا، رح تكبر كل المساجد، ورح يقولوا جاءنا الفرج من الله. بعدها بكره الساعة 10 و11 رح يكون في مسير عسكري بمعظم المحافظات السورية للدفاع وللداخلية، وبعدها رح تبدأ احتفالات النصر، احتفالات العيد. والله أكثر من عيد، والله ماني قدران نام. ليك يا سعيد ليك. افرحوا افرحوا افرحوا، لا تلتفتوا لحدا. هذا الشعب مجبر للساعة 2 3 بالليل بيقولوا لي اجبروه على الاحتفال. روحوا شوفوا الشوارع مسكرة. افرحوا افرحوا دخيل ربكم، افرحوا.